السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على مفاجاة في اختيار بالماضي لقائمة الجزائر استعداد لزامبيا وبورتسوانا، وكما نقول لك مفاجاة غريبة في ابعاد ادم الوناس، ابعاد ابراهيمي، ابعاد لاعبين مستوى هني، سفيان هني، كذلك سفيان هني لاعب اللي رانا نشوفوا فيه يسجل اهداف من احسن اللاعبين اللي راهم كاينه. سفيان هني كاينه بلاصتو خير من اللي راهم يلعبوا titulaires. ايا انا نقول لكم هذا ادم زرقان على رقبته هذا بالماضي، جابوا بيلعبوا titulaire، والله ما يلعبوا titulaire، والله ما قال لك استعطي، اي والله ما قال لك استعطي بركي، هيا دخلتونا رانا نحلفوا، والله ما قال لك استعطي. هذا مكان حنا فريق وطني ماهوش سوق اسبوعي. شو الحمد لله يا ربي، قلتها 2017 le 20 مارس، الساعة كنت نشوف الفيديو قلت زتشي، قلت لكم صحتكم، زتشي جا الاتحادية غادي يرد المنتخب الوطني سوق اسبوعي، يحط يدير له statut اوروبا ولا تونس قطر، يدي deux fois، يدي deux tranches، يدي من يديه لتونس ومن تونس يبغوا يبيعوا لقطر يزيد يدي. المهم هو دا يدي. هنايا وين جا بالماضي أعاد الثنائي العربي السوداني هلال السوداني وهاريس بالقبل. على بالكم قائمة من أجل قائمة صحيح، قائمة بالتليفون، صح، قائمة بالتليفون نشوف فيها، قائمة بالتليفون والله العظيم. واش راني نهدر مانيش غلط عودي، قولوا هذا راه مهبول، قولوا راه غير يهدر، قولوا منا على بالنا على بالنا، بصح هدرتي كاع راني نشوف فيها. انا واش كنت نهدر؟ انا راني نشوف في هدرتي شا كنت نهدر، كنت نقول لكم باللي المستوى الثاني خير ربي، غادي تشوفوا المستوى الثاني خير ربي. قلت لكم بارادو هي الاولى، بارادو هي الاولى بالحبه، قال له ما نفيقوش، قال له الخطرة حبه وتوالي غادي شوف على حساب. انا على بالي باللي هذا مولاي ال trois تاع بارادو راهم صانعين له passeport وصانعين له كلش، موجدين له كلش، موجدين له كلش باش يا ودي موجدين كلش. انا نعطيكم رسمي راهم موجدين، en cas كاش حاجة ولا شو راه في القائمة حاطينه على جهة ما بغاوش يبينوه. القائمة تاع المستدعيين تاع 30 اللي دارتها الاتحادية، نتوما شفتوا فيها ادم زرقان؟ شكون اللي شاف فيها ادم زرقان؟ يقول لي، يرد عليا يقول لي شنا ويجيب لي، يجيب لها فيها، ما فيهاش. فيها كان فيها ادم زرقان قائمة وقالعين اسمه ادم زرقان ومولاي ذاك ال trois هذاك، هذو زوج كانوا في القائمة. قال لهم خلوا لي غير واحد ما تفيقوهاش الشعب يفيق، دمروا لي حبه بالك نشوفوا بورتسوانا ندوه معنا فانيك باش ندخلكم ليهم. والقانونيا قانونيا هذا ادم زرقان هذا لازم يلعب لو كان دقيقة وغادي يدخلها. الا كنا رابحين، الا كنا رابحين مع زومبيا رابحين score 3-0 ولا يدخلوا تاع 5 دقائق التالية ولا في طوع تلصق ليشان باش يولي لعاب دولي، باش ندخلكم ليه فريسانكم. وين شفنا كيفاش اعلن جمال بالماضي وين فانيك على هاريس بالقبله، هاريس بالقبله قال له قول لي مع من تمشي نقول لك انت شكون. وين اعلن جمال بالماضي مدير فني للمنتخب الجزائري قائمة الفريق التي ستواجه زامبيا وبورتسوانا في تصفيات كاس افريقيا 2021، ولم يخرج، ما خرج المدرب الجزائري عن المعتاد، ووصل اعتماده على المجموعة التي توج معها باللقب بالكأس افريقيا 2019 على الأراضي المصرية. أنا نقول لكم، رانا نقول لكم باش تعرفوا شكاين. يخدم مع 11 تاع جيب من 11، يتبلي له بالناصر تبحله تحسب جبل طاح عليه، يتبلي له في التيرة بالناصر. خاطر انا نشوفوا التغييرات. خرج بلايلي دخل واحد كيما بلايلي، خرج محرز دخل واحد كيما محرز. مكاش تغييرات تكتيكيه. مش انا واحد من الناس باقاك حاسب باللي دوك اللي يهضروا تبع تغييرات تكتيكيه، مكاش تغيير. منصب دخل محرز دخل واحد، دخل فرحات ولا دخل واحد يلعب في بلاصه ادم الوناس. مكاش، ماشي عيب عليكم. ادم الوناس، ابراهيمي، كسموه سفيان هني. علاه على بالكم باللي ال but اللي مركاه ادم الوناس mais كان الكراس، لعبنا premier match تاع qualification تاع Coupe d'Afrique، مركاه ادم الوناس. بنزيه كيسموه فانيك. كاين لعابه انا والله ما على بالي، بزاف بزاف. هيا قال لك باللي كسموه هني ما بغاش يجيبوه خاطر يلعب في قطر، وكسموه ابراهيمي يلعب في قطر. بصح بلايلي وين راه يلعب؟ قديوره وين راه يلعب؟ بونجاح وين راه يلعب؟ قولوا لنا وين راهم يلعبوا، قولوا لنا والله لا بصح قولوا لنا وين راهم يلعبوا. والمفاجأة الأكبر كانت استدعاء هاريس بالقبلة الذي استبعد من قائمة المحاربين الصحراء قبل انطلاق الكان بسبب ارتكابه خطأ وين قلبه الفار قلبه، وقد أعاده بالماضي للفريق بعد تألقه مع فريق بريست الفرنسي الدرجة الثانية. خاطر كاين المستوى الأول، قلت لكم المستوى الأول ما كاش، نقول لكم هما اي واللي غلطوا. شوف الحاجة اللي راني نقول لكم فيها، واللي غلطوكم يقول لكم بلي عوار ما بغاش يجي، العروسي ما بغاش يجي، واللي غلطوكم بابا ايت النوري شتو شهدر، ماشي انا هدرت، شتو شهدر. واللي غلطوكم يقول لكم هما ما بغاوش يجوا، حاولي واللي تغلطوا برك، هذا ما كان. اي واللي تغلطوا باش نقول لكم، خاطش على هاد الناس قاد يديروا كلش، يديروا كلش والله لا داروا كلش. وصلنا القائمة المعتادة وين أبرزوها شكون؟ رياض محرز، يوسف بلايلي، عدلان قديورة، بونجاح، جماعة هذو كلش. وين رايس مبولحي، يوسف عطار، رامي بن سبعيني، جمال بالعمري، المهدي طاهرات، عيسى ماندي، كيسموه أيوب عبد اللاوي اللي يلعب في نابولي، الياس حساني فانيك مستوى فانيك يلعب في باريس سان جيرمان، يلعب في باريس في ليون. وسط ميدان عدلان قديورة، هارس بالقبلة، اسماعيل بن ناصر، المهدي عابد، سفيان فيغولي، ياسين ابراهيمي، يوسف بلايلي. في الهجوم رياض محرز، بغداد بونجاح، اسلام سليماني، العربي هلال سوداني. كاين واحد زوج ثلاثة. الله يجعل ان شاء الله بربي. حنا شنقولوا حنا mais تبقى تشوف تهدر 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 ومن بعد دير هكا. زومبيا تدي ثلاثة وتروح، تدي ثلاثة وتروح. وفي أخرى في بورتسوانا خلوا لهم ثلاثة ونجو نرقصوا، ومن بعد ندخلوا إن شاء الله، ندخلوا في ال Coupe du monde إن شاء الله بربي. عاد mais تشوف كيما هكا موراك تفكر تقول زومبيا تدي ثلاثة وتروح، بورتسوانا خلوا لها ثلاثة فماك ونجو. خاطر ما عندنا لعابة اللي راهم يلعبوا، شنقولوا حنايا ابراهيمي، واحد لعاب كيما ابراهيمي، واحد كيما غلام صايك حطوا عليه دالا غلام صايك c'est bon. غلام ما صابوش trois مليح منا من البارادو ولا مكاش. راه زرقان غادي يتكلى عليه، غادي صار يتكلى عليه منه ما بوداوي معايا يدمر فيه ما كاش. هانيك بطولة الجزائرية ما تنتش، بطولة الجزائرية نقول لك وين تروح، روح لتونس ومن بعد روح للبرتغال، البرتغال زيد شوية زيد شوية ومن بعد كذا روح، من بعد نديروا عليكم موضوع هذه الحساب هذه. خاطر علاه يقول لك من الواحد للعشرة والتسعة والثمانية شكون يحسبها؟ قبل العشرة كاين تسعة، قبل العشرة كاين تسعة. اش نقول لكم جمال بالماضي، الا راك تمشي في طريق زتشي والله ما تربح، والله الربح ما تشوفو. خاطر علاه حنا نبغوا l'équipe nationale، وانا mais راني نهدر من قلبي، ماشي في طون مشاهده وصوالح على بالنا، خاطينا هذوك. حنا نهضر من قلبي، شكاين في قلبي ندش، خاص نعرف ناس اللي راهم دايرين المؤخرة تاعهم في الخارج وطاقين سلاتهم هنا، كوراهم هنا في الجزائر، باش يخرج يدير فيديو يقول صباح الخير يخاف، يقول صباح الخير يخاف، يدير التصويره تاعو يخاف، كان اللي يدير j'aime يخاف. تحية الجزائر.